احقيتكم كيف تاخذون البطولة. الان لازم اول شيء لازم نستشفي، نحافظ على وضعنا. احنا كلاعبين لازم تعرفون احنا ما عندنا غير هذول ال 20 واحد. شلون نهيئ نفسنا بصورة صحيحه؟ مطلوب من عندك اليوم الاستشفاء، مطلوب من عندك اليوم الاكل والسوائل الكثيرة، مطلوب من عندك الان تحمل المسؤولية. الان انت وضعت العراق بالبطولة، بنهاية البطولة، كيف ترفع علم العراق باكر؟ وانتم اهل عصبيين بعض الشيء، لكن من اجل ان يجب ان نكون بالنهاية. ان شاء الله. هاي واحدة، اثنين رجاء، وماكو رجاء كرة القدم. الاخوة القطريين ويانا بنفس الفندق. انتهت اللعبة. لو يسمعوني حكاية الي، لو علي يحجون كانما ما سمعت، هم من حقهم يقول لك احنا جينا على النهاية، نريد نوصل النهاية، فخلت تصير الروح موده وحب وتقدير لكل الوفود.